اليوم الخميس، غدا الجمعه. بغينا حنا نجمعوا غير مليون الله يرحمه، مليون الله يرحمه في الكومونتيرات، صافي ما خاصني اللي بغينا والو. الحباب ديالي المرضيين. حيت غدا غير الجمعه. الله يرحمه، الله يرحمه، الله يرحمه، الله يرحمه. الموت ديالو. الحبيب ديالي. الموت ديالو دار. نتوما عائلتنا وخوتنا ووليداتي وبنياتي، وكتبغيو لي الحبيب ديالي المرضي. نحتاج غير الدعاء في هذه دوخني داك الشيء. الجمعة. كلشي كيتباع. خالد تيك توكر دار حادثة سير بموتور وتوفى عن السن 19 سنة، تنطلبوا ليه الرحمة والمغفرة. فالأم والأخت ديالو ونسيبو خرجوا باللايفات 24 ساعة بعد الوفاة، بداو من المقبرة كبيسو كبيسو كيجمعوا في الهدايا، وقال لك بغينا مليون like لخالد. همهم الوحيد هو الفلوس، كيسترزقوا على ظهر ولدهم. أين حرمة الميت؟ ولكن كما كيقولوا أنا ومن بعد الطوفان، حسبنا الله ونعم الوكيل.